السلام عليكم. صدقوني اللي راهو مراتي هذا الفيديو وراه مفوت عليه هذا الفيديو راه فوت خير عظيم جدا جدا جدا. راح نتكلموا على خطة علاجية، خطة للطوارئ مدتها 30 يوم. في مدة 30 يوم كيف تقضي على دهون البطن، وكيف تقضي على دهون الكبد، وكيف ترجع كبدك إلى الحالة الطبيعية الرئيسية بدون أدوية وبشكل طبيعي جدا. إذا أنت راك تعاني من خمول دائم، تعاني من اصفرار في الوجه، تعاني من تراكم لدهون البطن يعني الكرش. آه، الكبد هو مصفاة الجسم، وكي يتعب الكبد يتعب الجسم كله، وتشوف الآثار نتاعو في الجسم نتاعك كامل. نتكلم على قواعد هذه الخطة التي مدتها 30 يوم. هذه الخطة العلاجية. الخطة العلاجية راح نبدأها أولا وقبل كل شيء في ماذا نأكل وماذا نتجنب، يعني الممنوعات والمسموحات. أولا وجب علينا أن نمتنع تماما ونتجنب تماما أعداء الكبد، يعني ممنوع الاقتراب منهم، اللي هم السموم البيضاء كالسكر والدقيق الأبيض بشكل نهائي. ثانيا الزيوت المهدرجة، يعني زيوت القلي النباتية. ثالثا الفركتوز الصناعي اللي هو العصائر المعلبة والمحلات وبقية الحلويات، هذه ممنوع الاقتراب منها نهائيا. ثانيا أصدقاء الكبد. أصدقاء الكبد الأمور التي نشجع عليها بشدة، اللي هي تمثل الوقود الحيوي للكبد. هي أولا البيض البلدي. ماذا نقصد بالبيض البلدي؟ هو البيض نتاع الدجاج عرب كما نقولوا احنا عندنا بالجزائرية، يعني اللي راهو عايش في الطبيعة. أوكي. البيض لأنه علاه لأنه يحتوي على منجم من مادة الكولين. مادة الكولين تطرد بشدة الدهون وتقضي عليها. الأمر الثاني اللي هو الخضروات الصليبية. ماذا نعني بها؟ نعني بها البروكلي، ونعني بها السلطة الخضراء والجرجير والفجل وغيره. ثالثا الدهون الصحية مثل زيت الزيتون البكر والسمن الطبيعي. رابعا هي المنظفات الطبيعية. وش هي المنظفات الطبيعية؟ كما البنجر أو الشمندر، يعني البيطراف والليمون. الآن راح نبدو عملية التنقية، وراح ننطلقوا في الخطة نتاعنا التي مدتها 30 يوم، وراح نقسموها إلى 3 مراحل. المرحلة الأولى هي بمثابة ال10 أيام الأولى، ثم ال10 أيام الثانية، ثم ال10 أيام الأخيرة. الجدول الزمني قلنا مدته 30 يوم. المرحلة الأولى تمتد من اليوم الأول إلى اليوم العاشر. وجب قطع السكر والدقيق نهائيا، مع إضافة ملعقة خل تفاح في كوب من الماء بعد الغداء مباشرة، لكسر مقاومة الأنسولين وفتح مخازن الدهون. هذه ال10 أيام الأولى. ال10 أيام الثانية اللي هي المرحلة الثانية هي مرحلة الترميم، التي تبدأ من اليوم 11 إلى اليوم 20. وجب التركيز تماما على مكنسة الكبد. وش هي مكنسة الكبد؟ هي كوب من عصير البيتراف الشمندر مع الليمون يوميا لتنظيف الكبد بعمق. المرحلة الأخيرة ولا المرحلة الثالثة هي مرحلة الاستشفاء الذاتي، وتبدأ من اليوم 21 إلى اليوم 30. ونلاحظوا فيها أنه وجب علينا تطبيق الصيام المتقطع. يعني وش هو الصيام المتقطع؟ التوقف عن الأكل تماما ما بعد 8 مساء، وبذلك نمنح الكبد فرصة ليعالج نفسه ليلا دون الانشغال بالهضم. هذه ال3 مراحل أو الخطة العلاجية اللي وجب على الكل القيام بها والتقيد بكل التوصيات لتنظيف الكبد ولتحصيل النتيجة بعد مدة شهر. ننصح أيضا بالمشروب السحري أو إكسير الحياة كما يسميه البعض، اللي هو يساعد كثيرا في تنظيف الكبد، يساعد أيضا في إزالة الدهون ومنع تراكمها مرة أخرى. هذا المشروب السحري يتكون أولا قبل كل شيء من حزمة من المعدنوس البقدونس، زائد ليمونة كاملة، زائد نصف حبة شمندر أو نصف حبة بتراف، زائد قطعة زنجبيل في كوب من الماء، ويتم سحقه جيدا ويشرب صباحا على الريق دون تصفية لمدة 10 أيام. هذا المزيج
له فوائد كثيرة، لعل من بينها أنه يسحب من المعادن الثقيلة ويحرق دهون الكبد بفاعلية أكثر. وأخيرا وجب التنبيه على أن الكبد الدهني هو بوابة كل الأمراض في الجسم، ولكن الجيد أو الخبر المفرح أن هذا الكبد هو العضو الوحيد الذي يملك القدرة المذهلة على التجدد، ولكن فقط إذا أعطيته الأدوات الصحيحة. إذا أعجبكم محتوانا الصحي فما عليكم إلا عمل المتابعة وتشيير الفيديو ليصلكم كل جديد. دمتم سالمين وفي أمان الله وحفظه.